الحمد لله الحمد لله العزيز الغفار. الحمد لله المتوحد بجلال الكمال، بجلال الكمال وبكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، تعظيما وتكبير المتعال بعظمته ومجده الذي أنزل الفرقان، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من الرحمن. وأشهد شهادة كاملة واصلة إلى الجنة كما شهد الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو، وأنه لا معبود إلا هو، لا معبود ولا مسجود إلا هو، لا مسجود ولا مقصود ولا مطلوب إلا هو، لا نافع ولا ضار إلا هو، لا واجد ولا ماجد إلا هو، لا خالق ولا مالك إلا هو، لا رازق ولا مدبر ولا متصرف إلا هو وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونصب وبسط في الكمال، لا شريك له ولا نزير له ولا وزير له ولا معين له ولا مشير له. ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عربيا قريشيا تهاميا مضريا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام.